السلام عليكم. اليوم سوف نرى وصفة آه، ممكن هي غير معروفة عند غالبية الناس. الوصفة هذه هي متكونة من حبات شجر السرو الذي يسمى السيبري. سيبري يعني بالعربية شجر سرو. شجرة السرو. شجرة السرو معروفة، سوف نتحدث عنها قليلا بعد قليل. تنتج حبات مثل هذه، وهي مفيدة جدا لجسم الإنسان وكعلاج بديل للأدوية الكيميائية. كما تعلمون أن الأدوية اليوم أصبحت قاتلة ومفيدة من ناحية، وقاتلة من 10 نواحي. ولدينا هنا عشبة الزعتر، وكذلك عشب أوراق شجرة، يعني أعشاب شجرة الكاليبتوس، يعني شجرة الكاليبتوس. هذا سوف نرى هذه الوصفة وكيف يتم تحضيرها، و مع العلم أن هذه الوصفة هي مفيدة للصغار والكبار من سنة أو حتى من 6 أشهر فما فوق. فهي أعشاب طبيعية لا يوجد بها أي مواد كيميائية ولا أي شيء يضر بجسم الإنسان، وهي مجربة من العديد الأشخاص، وكطلب من بعض الناس وطلب من بعض الإخوة، يعني طالبونا كاختصاص في العلاج بالأعشاب الطبية والتداوي بها. قمنا بوصفة لعلاج. كما تعلمون نحن في شهر البرد، يعني البرد القارس، شهر ديسمبر، والشتاء سيكون جد قارس مع ملامح هذه السنة أو ربما سنوات أخرى إن شاء الله. فالبرد هو يلعب دور فتاك عند الإنسان، يعني يسبب عدة أمراض تنتج منها الزكام، يعني السعال، وكذلك أمراض الربو، البرودة، وبحة الصوت، ومشاكل وضيق تنفس وفي القصبة الهوائية. ولذلك هذه سوف نرى الوصفة الأولى، والوصفة الثانية سوف نراها إن شاء الله بعد قليل. لاختصار سوف نقوم بشرح للمكون الأساسي لهذه الوصفة، وهو حبات السرو. يعني وكملاحظة أخرى، يمكن عدم إدراج نبات الزعتر يمكن عدم إدراجه في هذه الوصفة. يعني ممكن أن نأخذ فقط محلول، يعني أو كما نقول مستخلص السرو، ومع أوراق الكاليتوس فقط. لا يمكن أن لا نقوم بإدخال الزعتر هنا، لا يمكن، أو يمكن نحن أضفناه، ويمكن أن تضيفه أو لا تضيفه حسب ما تشاء. السرو هو نبات، يعني من فصيلة الصنوبريات، الفصيلة السروية، وهو أنواع. وكذلك هو زيت، لو يتوفر على زيت السرو، وهو زيت جد نافع وجيد.
لأن نبات هذه الحبات، حبات السرو، تضم الباينين والكامفين والسيدرول. هذه 3 مكونات، وهي مفيدة جدا لجسم الإنسان وله فاعلية. وهذا نبات والله لا رائع. سبحان الله الذي خلق كل شيء بقدر، يعني كل شيء له فائدة في هذا الكون، ونحن لا نهتم ربما بهذه هذه الأعشاب، ونلجأ إلى التداوي بالأدوية الكيميائية المسرطنة والقاتلة. وكذلك يستعمل شجر السرو. للذين لا يعلمون ما هو ها هي أوراق السرو، ها هي أوراقه كما ترون هنا. هذه أوراقه، ها هي على شكل إبر. نبات السرو هو يستعمل كشجرة تزيين. نراه في أغلب النواحي. وكذلك السرو هو موطنه الأصلي في تركيا، يعني ويكثر في الأجواء المعتدلة، وخاصة في بلاد الشام شمال العراق. وحاليا يزرع في جميع دول البحر الأبيض المتوسط، يعني المغرب، دول العربية بالخصوص، يعني دول المغرب العربي والدول العربية. وكذلك هو يستعمل له نبات حبات هذه السرو. نبات السرو يستعمل خارجيا للعلاج الخارجي كدهون، يعني هو مفيد جدا لتقبض الأوردة الدوالية والبواسير، ويضيق كذلك الأوعية الدموية. وداخليا يعني داخليا داخل الجسم يعمل، هو قوي لمضاد للتشنجات، يعني لي كرومب، ومقوي يعني مقوي للمضاد، قوي للسعال والسعال التشنجي. السعال الذين يعانون من السعال بكثرة في فصل الشتاء، أو نزلات البرد أو الإنفلونزا. وكما تعلمون نحن في زمن الحرب البيولوجية والحرب الكيميائية بين قوسين، وهي كما تعلمون الفيروسات التي هي منتشرة في هذه الآونة، الذين يريدون قتل الناس، والله المستعان. فنحن سوف نكون لهم إن شاء الله بالمرصاد، يعني من جميع النواحي. وهذه الوصفة مخصصة للجميع، للأطفال، للكبار، للصغار، للنساء، للشيوخ. هي مفيدة جدا للسعال وللإنفلونزا وللزكام ولأي مشكل في القصبة الهوائية والتهابات الحلق، وكذلك كل ما يتعلق بالسعال والربو إلى آخره والزكام. وكما قلنا هذا النبات السرو كمعلومة كان الفراعنة يستعملونه أيضا. نبات السرو كان صبغ للشعر يستعملونه. كانت يستعمل أيضا حطبه كوقود، يعني خشبه من نوع جيد. وكذلك كان يستعمل ويستحسن شربه مغلى في ماء دافئ، أو صناعة مستخلص أو عطر، يعني كما نقول سيرو،
لشربه للأطفال، لأن مذاقه مر مرارة، لا يستطيع ربما الأطفال شربه. لذلك سوف نرى طريقتين يمكن أن نصنع منه مستخلص، يعني شراب سيرو، أو شراب بدون يعني بدون إضافة، يعني بدون إضافة، يعني كما نقول إضافة سكر أو إضافة عسل. نستعمله هكذا طبيعي ونشربه إن شاء الله، والله الشافي بإذنه سبحانه. وكذلك هذا حبات السرو يسكن كذلك، هو يعمل كمسكن لوجع الأسنان، ونافع من الأورام، وكذلك كما قلنا الذين يعانون من أمراض الربو، قد تم تجريبه على أمراض الربو المختلفة، وكان ذو فاعلية جيدة والحمد لله. وللمشكل يعانون منه الأطفال، وهو عسر البول، وكذلك قروح الأمعاء والمعدة. كملاحظة سوف نتحدث عن مشكل يعانون منه الأطفال، وهو البول، يعني عسر في البول. الأطفال الذين لديهم مشكل أو خلل في المثانة، يعني هم ليس لهم قابلية لشد البول، يعني يتبولون في الفراش في الليل، أثناء الليل، وهذا ما تعاني منه الأمهات كثيرا. و يعني سوف نتحدث كذلك عن كما نقول هذه الميزة التي يتميز بها هذا النبات، يعني القضاء نهائيا، سبحان الله، القضاء نهائيا على التبول اللا إرادي بإذن الله. الذين يعانون من هذه المشكلة، أو أن التبول الإرادي سببه برودة في عضلات المثانة. التبول اللا إرادي سببه برودة في عضلات المثانة. وخاصية هذا النبات هو أنه يزيد من حرارة الجسم وحرارة الأعضاء العضوية في الجسم. لذلك سبب البرودة في عضلات المثانة تؤدي إلى التبول اللا إرادي، وتؤدي كل البرودة تؤدي إلى الزكام، وتؤدي إلى الإنفلونزا، وتؤدي إلى يعني سببه البرد. والبرد في هذا الشتاء يكون قارس، لذلك نكون قد نتخذ بالأسباب ونعالج أنفسنا، يعني نعالج أمراضنا وأنفسنا بأنفسنا ومما خلقه الله سبحانه، وحماية أنفسنا إن شاء الله رغم أنوفهم، حيث كما قلنا يقوم مستخلص هذه المكونات هذا النبات السرو من فتح، يعني يصبح الطفل بعد شرابه يستطيع أن كما نقول يصبح أن لا يستطيع لا يصبح كما كان في السابق. يعني يستطيع الطفل أن ينهض في الليل، وممكن يذهب إلى بيت الخلاء، يعني أو يستشير والديه، أو ليس كما في السابق كان يتبول لا إراديا. وهذا المرض هو ممكن يدوم حتى 12 سنة حسب بعض الحالات، هو يدوم حتى 12 سنة. والشيء الجميل في هذا النبات، نبات السرو، يعني كما قلنا
يحتوي على الكامفين والسيدرول والباينين، يعني زيوت نادرة. تعمل هذه الزيوت، يعني هذه المكونات، على إرسال الرغبة للتبول. سبحان الله، الرغبة للتبول لما يشربها الإنسان يصبح لديه رغبة في التبول، يعني يرسل العصب إلى المخ رغبة في التبول، والذي يتمسك بإبقاء صمام يعني صمام المثانة، صمام مغلق لأطول وقت ممكن، وإيقاظ الطفل أو الشخص إذا كان نائم. سبحان الله، يعني يتحكم في إرسال الرغبة للتبول إلى المخ، والذي يتمسك بإبقاء الصمام مغلق لأطول وقت ممكن. أترون؟ سبحان الله. والوصفة هذه تكون بسيطة إن شاء الله، وهي كما قمنا يعني الوصفة نحن قمناها لجميع كما ذكرنا لجميع الأمراض أو الأعراض مثل، والسبب الرئيسي هو البرودة، يعني محاربة البرد الشديد لجسم الإنسان. أعيد: محاربة البرد الشديد لجسم الإنسان، فهو مسخن لجسم الإنسان ومنشط للدورة الدموية كذلك، يعني مما يزيد من حرارة الأعضاء العضوية كالقلب والكبد والأمعاء والمعدة والمثانة، وكذلك معالجة أمراض الربو وأمراض الأنفلونزا وأمراض الخطيرة، وكذلك الحالة التي اشتكى منها العديد من الناس، يعني من الأمهات، وهي التبول اللا إرادي للأطفال، وهو القضاء عليه نهائيا بإذن الله. يعني قد قمنا بغلي غلي ها هو كما ترون، غليه مع نباتات من نباتاته لا يهم، نباتاته أيضا تحتوي على مكونات هذه نفسها، يعني من الشجرة. هذه الإبر يمكن وضع كما ترون هنا يمكن وضعت أنا 6 حبات، عفوا 6 حبات. كما ترون أنا وضعت 6 حبات، يمكن وضع اثنين فقط، يكون وضع 2 فقط. وكذلك قد قمت بوضع كما قلنا عشبة، هذه عشبة الإبر معه، عشبة سيب نبات شجرة السرو معه. طريقة التحضير لكي لا أطيل عليكم الفيديو، طريقة التحضير يوجد لدينا طريقتين، يمكن وضع فقط 2 أو 3 أو 4. هنا وضعت لزيادة الكمية، يعني لطريقة وصفتين لنبات السرو، لحبات السرو عفوا. يمكن وضع هذه الحبات هنا، يمكن كما قلنا وضع حبات هنا، استعمال المصفاة، ونقوم بسكب كمية معتبرة. قمنا بتصفيته لأي شوائب أو أي شيء. هنا قد قمنا بتصفيته هنا كما ترون هذا محلول مستخلص لحبات السرو، يعني قمنا بتغليته في الماء، ولا نكثر الماء. كملاحظة لا يجب أن نكثر الماء، كمية الماء تكون معتبرة، يعني فقط هنا كما ترون. ونقوم هنا باستخلاص هذا المستخلص وتغليته في الماء مقدار 2 كما قلنا، أو 3 أو حتى 4، على مدة 5 دقائق حتى 10 دقائق، 5 دقائق 7 دقائق، حتى ترى هذا المحلول. أترون كما هنا سوف نقوم برؤيته مع بعض.
ها هو كالشاي، هو لونه يصبح كالشاي. ها هو كما ترون، ها هو هذا يمكن شربه مباشرة هكذا يمكن شربه للكبار. وسوف نضيف له مستخلص من، كما قلنا، من يعني تغلية قليل من الزعتر مع أشجار الكاليبتوس. وكملاحظة الزعتر يكون جديد. الزعتر يكون جديد، يعني متوفر. هذا الزعتر تم نزعه من الغابات. مدته يوم فقط. هذا الزعتر يعني أترون هو لا يزال يحتوي على اخضرار أوراق كما ترون. يستحسن عدم استعمال زعتر قديم، يعني مدخر لمدة طويلة جدا، يعني ذهبت فاعليته أو انتهت مدة صلاحيته. وكذلك كملاحظة أخرى في الأوراق الكاليبتوس، يرجى عدم استعمال أوراق مثل هذه التي لا تحتوي، أوراق يعني جديدة. لاحظوا هذه ولاحظوا هذه جيدة، يعني تحتوي على محلول جيد لنبات الكاليبتوس. وهذه تكون صغيرة، يعني تحتوي، لكنها ليست بهذه. وكذلك يجب معرفتها من الرائحة. هذه تحتوي على رائحة الكاليبتوس قوية جدا، ليس مثل هذه كبقية. رائحتها ليست رائحتها ليست متميزة عن باقي الأشجار، يعني. تكون خضراء جدا. أوراقه تكون خضراء جدا كما ترون. هذه أوراقه تكون خضراء جدا. هذا كل ما في يعني يجب مراعاة أشجار الكاليتوس. تكون رائحتها جيدة، والزعتر يكون كذلك غير قديم كثير. وحبات السرو تكون منزوعة كذلك من شجرة، ويجب تنظيفها أولا ثم وضعها لتغليتها. هنا لدينا طريقتين: طريقة شربه مباشرة، وطريقة يمكن وضع السكر كما ترون هنا يمكن وضع السكر. تابعوا معي الطريقة. يجب وضع السكر، ليس هكذا. يجب وضع السكر، نضع حتى يصلح للشرب للأطفال فقط، يعني يصبح كالسيرو، يصبح سيرو، يعني مستخلص كما ترون. يصبح سيرو. نضيف وندوق نتذوق حتى يصبح صالح للشرب. وبعدها يشربه الأطفال مدة كل ليلة، يعني بعد تناول العشاء بساعة، مدة من 15 يوم. يجب تجربه مدة 10 أيام، 15 يوم حتى 20 يوم. وبإذن الله سوف ترون نتائج فعالة للبرودة والزكام والسعال، وتصفية القصبة الهوائية وأمراض الربو، وكذلك التبول اللا إرادي. بإذن الله هذه الوصفة ناجحة بإذن الله. تبول لا إرادي، يعني بفضل الله تعالى سبحانه سوف تكون ناجحة بإذن الله، لأنه تم تجربها من العديد. وللكبار يمكن شربه بدون سكر، والذي يتوفر على العسل الذي يتوفر على العسل، يعني كما نقول عسل النحل، لا يكون. نقوم بوضع كمية هنا عسل النحل. نقوم بوضع كمية لتحليته، يعني وضعه كما نقول. ونقوم بتحريك جيدا، ويشرب الأطفال بإذن الله، وتكون ممتازة.
النتيجة إن شاء الله تكون ممتازة. وملاحظة أخرى، من المستحسن يعني من الأفضل شربه وهو دافئ، ويمكن إبقاؤه في الثلاجة، وبعد ذلك كذلك تسخينه قليلا، لأنه لما يكون دافئ المستخلص هذا لما يكون دافئ يشرب، وممكن شربه وهو بارد لا يهم، لكن من الأحسن أن يكون دافئا، أو مثلا كل يوم حبتين وتغليتهم كل يوم، إحضار حبتين وتغليتهم كل يوم من الأشجار. هو بقربك السيبري موجود بقرب، في على يعني ليس نبات نادر وهو متوفر. كل يوم تغلي 3 حبات 4 حبات للأطفال ويشربونها، وكذلك للكبار، ويكون دافئ كل ليلة إن شاء الله. هنا كما ترون، قد قمنا بتغلية نبات الكاليبتوس. هنا تغلية نبات الكاليبتوس، ها هو، مع قليل من الزعتر لمدة كذلك مدة 10 دقائق حتى لربع ساعة. كما ترون الأوراق هنا أصبحت بهذا اللون. وملاحظة أخرى، يجب أن لا نكثر كمية الماء ليكون المفعول قوي إن شاء الله. ونضيف نضيفه لمحلول السرو، حبات السرو، نضيف كذلك القليل، ويمكن أن نضيف القليل كذلك للأطفال. هنا أو هنا يمكن أن نضيف. مستخلص يعني سيرو، أو شربه هكذا مباشرة للكبار، يعني هو مذاقه مر لكن مفعوله جيد بإذن الله. هكذا. هذه طريقتين لتحضير هذا المحلول المستخلص عفوا، وبإذن الله سوف يكون ناجح بإذن الله. الطريقة الثانية، يعني الوصفة الثانية، وهي وصفة يعلمها العديد من الأشخاص. هي وصفة سوف نستعمل فيها كأس من الحليب الدافئ، مع كأس من الحليب الدافئ مع حبات كذلك الذي يتوفر على الزنجبيل. وكما هو معروف الزنجبيل هو قوي، لديه خصائص عديدة وعلاجات ما شاء الله متنوعة، كما هو مسخن ومطهر ومخفف للتعب والقلق، ويحسن الوظيفة الكلوية كذلك والأوعية الدموية، وتنشيط القلب يعني، ومعالجة الروماتيزم والشقيقة، الزكام،
إلى آخره، وزيادة العرق والشعور بالدفء، تقوية يعني انتفاخ، ضد انتفاخ البطن والقيء والدوخة يعني، وكذلك يخفف معدل الكوليسترول في الدم. لديه عدة خصائص يعني. ومن مميزاته كذلك الزنجبيل تطهير الحنجرة والقصبة الهوائية وضيق التنفس والربو وبحة الصوت كذلك، وملين لعلاج الإمساك والآلام الناتجة عن الإسهال. يعني ما شاء الله، الزنجبيل ونبات حبات السرو هي معجزة، وخاصة نبات السرو الذي لا يعلمه معظم الناس، وهو متوفر بكثرة عندنا، وخاصة كما أؤكد لكم في فصل الشتاء. نقوم الذين يتوفرون على أكياس مثل هذه، هي أكياس لزنجبيل. زنجبيل يعني زنجبيل يكون مطحون وممزوج بالعسل. يعني عندنا عسل، كما نقول عسل، ثوم، زنجبيل والثوم والعسل. والعسل إن كان متوفر أو لا هو موجود في هذه الأكياس. وإن كنت تحتوي على زنجبيل يعني خام، يعني زنجبيل عشبة، فذلك أحسن، يعني أحسن من هذه الأكياس. أنا أستعمل أكياس مثل هذه. زنجبيل هو متوفر في الأسواق، زنجبيل مطحون مع ممزوج من العسل مباشرة مع حبة ثوم هنا، حبة ثوم فقط، حبة هنا، حبة ثوم صغيرة في كأس من الحليب، في كأس من الحليب. هنا الوصفة الثانية، وهي أن نقوم بإحضار كما ترون كأس حليب ساخن، وقمنا بتقشير حبة ثوم. هنا يمكن رميها كما هي، ويمكن تقطيعها إلى أجزاء صغيرة. هنا يمكن تقطيعها إلى أجزاء صغيرة، وكذلك كملاحظة هذه الوصفة هي بإذن الله قوية جدا للإنفلونزا والسعال والميكروبات والفيروسات المنتشرة في الجو، والتي يعاني منها هذه الآونة الأخيرة مئات وآلاف وملايين الأشخاص. يعني كما تعلمون لا يسعنا ذكر هذه الأمراض التي يتحدثون عنها، وهي في طبيعتها فقط هي الإنفلونزا، يتم تطويرها. لكي لا نخرج عن الموضوع، يجب أن لا نتحدث عن هذه الأمور في مثل هذه الفيديوهات. بإذن الله يوجد إخوة لهم ملتقى إن شاء الله في فيديوهات أخرى إن شاء الله. كما قلنا هنا لدينا كأس حليب وضعنا فيه حبات ثوم، كأس حليب وضعنا فيه حبات ثوم، يعني حبة واحدة يعني أجزاء ثوم، لكي يستطيع البالغ. هذه الوصفة مفيدة فقط للبالغين، يعني هي سوف لا يستطيع شربها الأطفال لأنها قوية جدا. وهنا كذلك كما قلنا يمكن وضع ملعقة صغيرة من زنجبيل، عشبة زنجبيل، يعني وضع فقط عنصر صغير من عشبة زنجبيل هنا، أو زنجبيل مطحون يباع في الأسواق. هنا نضع مغرفة، هنا أنا وضعت فقط كمية صغيرة، هنا وضعت
فقط كمية صغيرة، أو وضع هذا الزنجبيل الموجود في الأسواق في يباع في الأسواق، وهو محضر سريع التحضير. يعني كما ترون هو حبيبات نضعها هنا. أنا مزجت ما بين الكيس ووضعت قليلا من الزنجبيل الخام، يعني طبيعي. هذا زنجبيل ممزوج بالعسل كما قلنا، إذا لا داعي لوضع السكر لسهل تسهيل شربه إن شاء الله. وهنا نقوم بوضع حبات أنا وضعت كمية معتبرة من حبات القرنفل، ونخلط الحليب جيدا. نخلطه ونترك، يعني الحليب كملاحظة يكون ساخن، يعني ساخن لدرجة أنه سوف تشعر برائحة رائحة جد قوية، رائحة تدمع لها العينين، وخاصة عندما يكون الثوم ذو جودة جيدة، والزنجبيل كذلك والقرنفل. يعني لدينا هنا زنجبيل وثوم وقرنفل وعسل وحليب. هذه الوصفة مفيدة جدا للزكام. وكملاحظة أخرى، يجب بلع، يعني عندما تشرب لا يجب أن من الأحسن من المستحسن لا يجب أن يعني أن تصفيه كثيرا، يعني اشرب هكذا، ولما اشرب حتى يبقى الأخير في الأسفل. ومن الأحسن كذلك ابتلاع، يجب بلع حبات الثوم. تلك حبات الثوم التي وضعناها من الأحسن أن تشربها مع الحليب. وحبات القرنفل لا داعي، إن شئت لا يهم ولا لن تضرك إذا قمت بابتلاعها، فهو مفيد. القرنفل كذلك، والزنجبيل يكون مطحون، من الأحسن لشربه مباشر كاملا إن شاء الله. هذه وصفتنا الأولى كانت، والوصفة الثانية عفوا، والوصفة الأولى اللي هي محلول السرو، اللي هو نبات المعجزة سبحان الله، ومع مع قليل من الزعتر والكاليبتوس. ها هو الزعتر والكاليبتوس. قمنا بتسخينه يعني لمدة ربع ساعة أو 20 دقيقة أو أكثر.
تؤخذ ليلا. تؤخذ ليلا يعني بعد العشاء، بعد أن يقوم الإنسان بعد وجبة العشاء، يقوم بأخذ بعد ساعة أو ساعة ونصف، يقوم بأخذ كما قلنا كأس هذا، ويشربه كل يوم مدة أسبوع لمستخلص الزنجبيل مع الثوم والقرنفل والحليب والعسل، ومدة 15 يوم إلى 20 يوم من مستخلص حبات السرو. وفرها لعبده، ولا ولم نحسن استخدامها. الله كريم ورحمن بعباده، والله المستعان على ما يقولون وعلى ما يصفون. والسلام عليكم.